ليس كل العظماء يعرفون في لحظة انتصار، بعضهم يعرف في لحظة صمت، في لحظة صبر، في لحظة يخير فيها الإنسان بين نفسه والحق، فيختار الحق ولو خسره كل شيء. وعلي بن أبي طالب لم يكن رجلا من لحظة واحدة، بل كان سيرة طويلة من المواقف، كل موقف فيها يكشف معدنا مختلفا، وكل مرحلة تزيده قربا من الله وبعدا عن زخارف الدنيا. ولد علي بن أبي طالب في مكة قبل بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ب10 سنوات، في شعب بني هاشم، في بيت لم يكن عاديا في تاريخ قريش. أبوه أبو طالب سيد من ساداتها، وحامي ابن أخيه محمد صلى الله عليه وسلم حين خذله الناس. وأمه فاطمة بنت أسد، المرأة التي احتضنت النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة جده عبد المطلب، وربته صغيرا، فكانت له أم ثانية. وكان لعلي شرف أن يولد في بيت عرف النبوة قبل أن تبعث، وعرف مكارم الأخلاق قبل أن تدون. نشأ علي في بيت أبيه سيد قريش، فتشرب منذ صغره معاني الكرم والشرف والنجدة، لكنه لم يلبث طويلا هناك، فحين أصاب قريش قحط شديد وضاقت الأحوال، وكان أبو طالب كثير العيال، نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت عمه بعين الوفاء، وأراد أن يخفف عنه بعض العبء وأن يرد له بعض الجميل، فأخذ عليا إلى بيته لا بوصفه متكفلا به، بل بوصفه ابنا من أبنائه. ومنذ أن بلغ 6 من عمره عاش علي في بيت محمد صلى الله عليه وسلم، ذلك البيت الذي لم يعرف صنما قط، ولم يرفع فيه صوت كذب، ولم تدنس جدرانه بخيانة. هناك تفتح وعيه، وهناك رأى الصدق في أفعاله اليومية، ورأى الأمانة تمشي على قدمين، ورأى الأخلاق قبل أن يسمع عنها. 17 عاما في مكة، و10 أعوام في المدينة، لم يفارق فيها علي النبي صلى الله عليه وسلم إلا لأمر كلفه به. وحين نزل الوحي لم يكن علي بحاجة إلى إقناع طويل، عرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام فآمن وصدق، وكان في 10 من عمره. لم يعرف الجاهلية ولم يسجد لصنم، فكان إسلامه فطرة خالصة، وكان أول الفتيان إسلاما، وأقربهم قلبا، وأسبقهم يقينا. وبينما كان الإسلام يحارب في بداياته، كان علي يقف صغيرا يدافع عنه، لا بسيفه فقط، بل بثباته وبقربه من النبي صلى الله عليه وسلم في كل لحظة حرجة. وحين أذن الله لنبيه بالهجرة، جاءت تلك الليلة التي ستظل محفورة في ذاكرة التاريخ. قريش تحيط بالدار، والسيوف جاهزة، والموت ينتظر في الظلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي: نم في فراشي. لم يسأل علي عن الاحتمالات، ولم يطلب ضمانا، بل تمدد في الفراش مطمئنا، وكأن الموت ليس أقرب إليه من الحياة. خرج النبي صلى الله عليه وسلم، وبقي علي، وبقي معه درس خالد في التضحية: أن تنام مكان من تحب، وأنت تعلم أن السيوف قد تشرق قبل الشمس. لم يهاجر علي مباشرة، بل بقي في مكة أياما يرد الأمانات إلى أهلها. أولئك الذين تآمروا على قتل النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يأتمنونه على أموالهم، وكان علي هو من أعادها إليهم كاملة. ثم خرج ليلا يمشي في الظلام، ويكمن في النهار حتى تورمت قدماه. وحين وصل المدينة لم يكن يستطيع المشي، فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبره، خرج إليه واعتنقه باكيا، ومسح بيديه الشريفتين على قدميه، فبرئتا، ولم يشتكيهما علي بعدها حتى استشهد. وفي المدينة تزوج علي فاطمة الزهراء رضي الله عنها بنت النبي صلى الله عليه وسلم، زواجا لم يعرف الترف ولا المظاهر، بل عرف بالزهد والمودة والصبر. لم يتزوج عليها في حياتها، رغم أن التعدد كان شائعا، وكان يكن لها من الكرامة
ما منعه أن يؤذي قلبها. ومن هذا البيت خرج الحسن والحسين، وامتد نسل النبي صلى الله عليه وسلم، وبقي ذكره موصولا إلى يوم الناس هذا. شارك علي في جميع غزوات النبي صلى الله عليه وسلم إلا تبوك، حيث استخلفه على المدينة. ولما قال المنافقون إن النبي صلى الله عليه وسلم ما خلفه إلا كرها، لحق علي بالنبي صلى الله عليه وسلم فقال له: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي؟ فرضي علي وسكن قلبه. في بدر كان علي في مقدمة الصفوف، وفي أحد ثبت حين اضطربت القلوب، وفي الخندق خرج لعمرو بن عبد ود الذي كانت العرب تهابه، فقتله علي وسقط معه، وهم القوة التي لا تقهر. وفي خيبر قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فكانت لعلي، وكان الفتح على يديه. ومع شجاعته لم يكن علي رجل سيف فقط، بل رجل علم وحكمة. حفظ القرآن في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وقرأه عليه، وكان يقول: سلوني عن كتاب الله، فوالله ما من آية إلا وقد علمت أين نزلت وفيما نزلت. وكان عمر يقول: أقضانا علي. وكان الصحابة يرجعون إليه في أعقد المسائل، لما وهبه الله من عقل راجح ولسان فصيح وقلب سليم. وحين استشهد عثمان بن عفان رضي الله عنه، لم تكن الخلافة شرفا يتسابق إليه الناس، بل كانت عبئا ثقيلا يتمنى العقلاء لو أعفوا منه. ألح الناس على علي بالبيعة فرفض، ثم قبلها مضطرا، واشترط أن تكون في المسجد وعلى رؤوس الناس. استلم الخلافة، والدولة تموج بالفتن، والقلوب مثقلة بالدم، والسيوف لم تغمد بعد. لم يجتمع الناس عليه كما اجتمعوا على من قبله، وواجه رفضا وخلافا وانقساما لم يكن هو صانعه، لكنه كان من تحمل تبعاته. وقعت فتنة الجمل دون إرادة صادقة للقتال، ثم وقعت صفين، ثم التحكيم، ثم خرج عليه الخوارج يقولون: لا حكم إلا لله. فقال علي كلمته الخالدة: كلمة حق أريد بها باطل. حاورهم وصبر عليهم، وأرسل إليهم من يجادلهم بالحجة، فرجع كثير منهم، لكن من بقي أفسد في الأرض وسفك الدماء، فاضطر علي إلى قتالهم دفاعا عن الناس، لا طلبا للسلطة ولا رغبة في الدم. وفي فجر من فجرات رمضان خرج علي كعادته ينادي الناس للصلاة. لم يكن يحتمي بحرس، ولم يغلق على نفسه بابا. خرج وهو يقول: الصلاة الصلاة. فضربه عبد الرحمن بن ملجم بسيف مسموم، فسال الدم على لحيته، فقال علي كلمته الأخيرة: فزت ورب الكعبة. مكث أياما، ثم فاضت روحه إلى بارئها.